يقولون الحب أعمى، وهو يقول أصابني العمى حين أحببت. ولكن ماذا يفعل؟ ها هو قد أحب وحدث ما حدث، وها هو يجلس كل يوم في حجرته ليكتب مجددا: أنا خالد حسني، 28 عاما، خريج كلية تجارة القاهرة منذ 6 أعوام، بلدي سمي البهوفريك، تابع لمحافظة الدقهلية، واليوم رفض زواجي بحبيبتي للمرة الثامنة، ولنفس السبب. ثم نظر إلى الحائط، وقام بتعليق الورقة بجوار 7 ورقات أخريات بدت أنها علقت في أوقات سابقة. الورقة الأولى كتب بها اسمه وسنه وبلده وبها: رفض زواجي بحبيبتي اليوم. وبجوارها ورقة ثانية بها رفضت للمرة الثانية، والورقة الثالثة بها رفضه للمرة الثالثة، وهكذا حتى الورقة السابعة. بعدها أسند ظهره للخلف ونظر للعلا، وعادت به ذكرياته إلى ما قبل 6 أعوام مضت، حين كان يدرس بالسنة الأخيرة بالجامعة. وشاءت القدار أن يتعرف على منى ابنة بلدته صدفة في طريقهما من البلدة إلى جامعته بالقاهرة، وزادت فرحته حين علم أنها تدرس بنفس الكلية في عامها الأولى بالجامعة. ومن يومها وقد تعددت صدف لقاءات هما كثيرا، سواء بقصد أو دون قصد، حتى أفاق من ذكرياته وزفر زفرة قوية حين نظر إلى ورقة كبيرة علقها على الحائض أسفل ال8 ورقات كتب عليها: ورفضت لنفس السبب، والد منى المجنون. كان خالد إن سمع كلمة مجنون أن دائما يتذكر والد منى، ولا أعتقد أنه خالد فقط، بل جميع أهل البلدة، ولكنه أكثر من عرف جنونه. فمنذ أن أنهى دراسته وعزم على أن يتقدم للزواج من منى، حتى فوجئ به في أول زيارة لخطبتها ينظر إليه بغرابة ويسأله: انت عايز تتجوز منى؟ أيوة. فسأله مجددا: وانت عملت ايه في حياتك؟ فازداد وجه خالد احمرارا واضطرب كأنه لم يتوقع سؤاله، حتى رد: عملت إيه في حياتي؟ الحقيقة أنا خريج كلية تجارة جامعة القاهرة، وحضرتك عارف إن والدي توفاهم الله وأنا صغير وعايش مع جدي ومعافي من جيش، وحاليا بدورر عن وظيفة مناسبتهم. فقاطعه: وتفرق إيه عن غيرك عشان أجوزك بنتي. ثم أنهى المقابلة بالرفض.